Ribiata, Privyet. Alors ça me fait un grand plaisir de vous retrouver Lyon باش نحضروا على la nouvelle Rio تاع Kia. Donc يقول لك la nouvelle bien sûr elle existe depuis 2 ans mais c'est la toute dernière donc la 4e génération. بعد ما هضرنا على la nouvelle Picanto اللي تقدر تسيبها هنا sinon خلي في la fin تاع هاد la vidéo نحط لك donc les deux versions تاع la Picanto la 3e et la 2e génération اللي هضرنا عليهم تقدر تلقاهم في la fin تاع هاد la vidéo. Alors كيما درنا عليهم راح نديروا على la Rio راح نشوفوا كامل les finitions تاعها تاع la 4e génération, la base, la LX ou la EX. La LX, donc l'Ostania, il y a quelques options, بصح ماشي la toute option. La EX, c'est la toute option. Bien sûr, كاين toujours فوقها la GT Line ou كاين toujours من بعد une version sport, etc. Mais حنا الماكسيموم اللي دخلنا للجزائر c'est la EX. دونك نبداو نشوفوا واش الفرق بيناتهم وشنو هما لي زوبسيون اللي تبدلوا بيناتهم، الشكل الخارجي، الداخل، ونهضروا مع بعضنا ونسيو كامل لي ديتاي هكذا باش نفهموا مليح هاد لا فواتور. دونك لا نوفيل كيا ريو. اوكي اون كومونس تو سويت بلا باز تاعنا. دونك هاي ليك لا باز. دونك هادي سي اون فوتو دانترنت كيما العاده. انا ماذا بيا لي فوتو تاعي نجيبهم من الجزائر باش تكون تيبيكمون الجيريان. كل ما نخرجوا نجيبوا دي فوتو دان نوتر بيي كاين دي ديتاي يتبدلوا. مرات سي لي جونت، مرات تروح باغ اكزومبل عندك لا توش يو اس دونك عندك ان بتي كوتي اورانج في الفار، هذاك معناتها جبتها من كندا، جبتها من لي يو اس اكسيتيرا. دونك ماذا بيا ناخذهم اون جينيرال من واد كنيس باش تكون تيبيكمون لا فواتور تاعنا الجيريان. داكور دونك كي تلقى لا سيناتور تاع واد كنيس ولا ان سيت الجيريان ما تدخلهاش. اوكي دونك هاي ليك الجيريان تاعنا. بون كي نشوفوها من القدام دونك الحاجه الاولى اللي راح نشوفو في لاباس تاعنا سي لو ني دو تيغر. دونك هادي لا كالوندر سي لا سيناتور نتاع كيا. كي تشوف اون فواتور دايره هكذا لا كالوندر تاعها تعرف بلي كيا، وحتى في لي كاميون تاعهم كا 2500 كا 2700 باغ اكزومبل تلقى فيهم هاد لا سيناتور. باش الواحد اللي ما يعرفش مليح الطوموبيلات ويحب يفرق بين ماركه وماركه واحده اخرى من البعيد بهاد لا سيناتور دونك لو ني دو تيغر يعيطوا له النيف تاع النمر، به تعرف باللي اللي راهي جايه سي تون كيا. من بعد بيكانتو، ريو، ولا اوبتيما، ولا بو امبورت واش من الموديل، سيراتو، سبورتيج، كامل فيهم. برك لازم انت تكون تعرف باش من بعد تفرق واش من الموديل، مي على الاقل راك عرفت باللي كيا. الوغ كي نبازيو مليح عليها نشوفوا من لافون باللي عندها دي فو الوجين، ونشوفوا باللي عندها ان نونتي برويار مالغري كو سي لا باز. دونك هذه نقطه ايجابيه، لا باز داروا فيها ان نونتي برويار. كي تشعل لي فو تاعك سا دون سا سي نورمال. دونك على الكوتي واش نقدروا نلاحظوا باللي لا فواتور نتاعنا فيها دي زونجوليفر. دونك لازم تربطهم افيك دي غيلسون كيما راك تشوف هنا. دونك الغيلسون سي هذوك الخيوط اللي كل ما تجبدو يزيد يتزير بصح ما تقدرش تعاود تحلو، ان بو لو برانسيپ تاع لي مونوت. دونك راك تشوف بلي شايدها افيك دو غيلسون دونك باش ما يسرقولوش لي زونجوليفر تاعو. دونك ما فيهاش لي جونت باسكو سي لا باز. الوغ من اللور هاو الشكل تاعها. لي فو تاعها سي دي فو الوجين دونك تقدر تشوفهم هنا مشعولين. سي دي لومب عاديين اشفع عليهم باسكو من بعد نشوفوا في لا توت اوبسيون تتبدل الحاله، ما يولوش دي فو كيما هادو، يولي الفرق كبير وتولي شابه بزاف بارابور لهادي. اوكي الوغ في الانتيريور واش نقدروا نشوفوا باللي ديجا عندنا لو فولون ملتي فونكسيون مالغري كو لو فولون تاعنا اون بلاستيك. دونك لو بومو دو فيتاس تاني هنا نقدروا نشوفوا باللي لا راديو تاعنا دونك عندنا اون مينيشان. دونك ما عندناش هذاك الشاشه دونك ليكرون تاكتيل اكسيتيرا اللي نلقاوه في لي زوتر فينيسيون. نشوفوا بلي عندنا لا كليم مانويل دونك سي ا بو بري لا ميم كوموند مع لا كيا بيكانتو اللي شفنا لا ديرنيير فوا. داكور دونك تقعد لا ميم كونسول اللي كاين هنايا. دونك هنا بو بري تبان كامل كحله. دونك هنا يوريكم بومو دو فيتاس دونك راهو كحل كامل اون بلاستيك. دونك لا فوتو ديجا مظلامه. دونك فوالا. دونك هادي سي لا باز نذكروا مي فيها لي فيتر الكتريك. دونك سي ان بون بوين بور اون فواتور في هاد لا غام. دونك فوالا هادو هما هذا فيما يخص الداخل وفيما يخص لا باز تاعنا. دركا لو كان نجوزو للي فوقها دونك لا كونفور. دونك هادي سيتي لا ستار لا بروميير اونتري دو غام نتاع لا ريو كيا تاع ريو انفان ريو تاع كيا. اوكي دركا لو كان نجوزو للي فوقها دونك هاي ليك لا فوتو تاعها. هاي ليك تاع الجزائر. واش نقدروا نلاحظوا باللي فيها دي جونت اون الياج. صح سي دي جونت اون 15 بوس بصح سي ديجا دي جونت بارابور اللي قبلها اللي ما كانش فيها. نلاحظوا من اللور باللي فيها لا كاميرا دروكول ولا فقتوا لها دونك تشبه لاختها اكزاكت كيما اختها مي وشنو عندها لا كاميرا دروكول. دونك هاي ليك ولا ما شفتوهاش من قبل
تقدر بهذه النقطه اللي جايه تحت كيا تفيق باللي هذه بون باردون في زوج اسمهم ال اكس، كي هذيك اللي قبلها برك اللي مقبل اسمها ال اكس ستار، وهذه سي لا ال اكس كونفور. وبيان سور تقدر تلقى فيها لا بواط اوتوماتيك. حنا ما يهمناش، ما راحش نهضروا على لي بواط، نهضروا برك على لي فينيسيون. دونك قلنا باللي فيها دي جونطونالياج، قلنا باللي فيها لا كاميرا دو ريكول. دونك الداخل فيها ان ايكرون ايفيدامون فيك فيها كاميرا، دونك il faut bien ان ايكرون باش نشوفوا فيه واش كاين اللور. بون دونك لو غران شونجمون الكبير كامل بارابور اللي قبلها سي ليكرون تاكتيل تاعنا. دونك هنا نقدروا نشوفوا فيه لا كاميرا. لا كليماتيزاسيون تقعد مانيوال كيما كانت، لو فولون تاعنا قاعد اون بلاستيك كيما كان مقبله. بيان سور كي نهضر لك على لو ليميتاتور ريغولاتور دو فيتاس لي زاير باغ لا بي اس، هادو ما نهضرش عليهم باسكو ولاو دو سيري، صدير ماشي اون اوبسيون، ولاو اوبليغاتوار. دونك فيهم ليميتاتور دو فيتاس ريغولاتور دو فيتاس لا بي اس لي زاير باغ. المينيموم فيهم 4، المينيموم في لي فينيسيون تاع لا ريو 4 اير باغ. دونك هادو سي اوبليغاتوار ولا حبيت تخدم طوموبيل في الجزائر. دونك كيما هادو اللي تخدموا في الجزائر واللي دخلوا للجزائر ايزيتو اوبليجي يتبعوا هاد الكاي تشارج. دونك هاوليك علاش ما نهضرش بزاف على هاد لي زوبسيون. مام في لا تروازيام جينيراسيون تاع لا كيا بيكانتو ما هضرتش عليهم، مي فيها لو ريغولاتور، فيها لو ليميتاتور. بار كونطر هضرت عليها في لا دوزيام جينيراسيون. علاه باسكو قديمه شويه. دونك سي بيزار كيفاش طوموبيل كيما لا سبورت لاين ماشي بيزار، بصح سي بيان زايده في 2015 و سي اون بتيت فواتور وفيها ريغولاتور ليميتاتور دو فيتاس. الوغ كو هذاك الوقت ما كناش مجبورين نجيبوا طوموبيلات اللي فيهم هاد لي زوبسيون. دونك تما تحدثنا عليها، قلنا باللي لا سبورت لاين بارابور للبوب اي لا ستار انفان لونطري دو غام لا باز كليم فيهم هاد لوبسيون. في لا بيكانتو جديده ما هضرت لكمش عليهم، يعني نعاود نقول لكم دون لو كا وين شفتوا لي فيديو باللي فيهم ريغولاتور ليميتاتور لي ايرباغ لا بي اس اكسترا. فوالا دونك سي ا بو بري تو سكيل يا دو بلوس في هاد لا فيرسيون بارابور للي قبلها. دونك قلنا باللي من لافون براتيكمون ما تقدرش تفيق لها باسكو ما كان حتى حاجه جديده. عندك لي جونطونالياج اون 15 بوس، عندك لا كاميرا دو ريكول، عندك الشاشه دونك فيها 7 بوس اون بلوس داتر ديجيتال، و لي كوموندو فولون كيما كانوا، اي لو بلوتوث تاعك. دونك فوالا هاوليك لي زوبسيون اللي تلقى فيها. وعندنا لا او اكس دونك لا توت اوبسيون اللي دخلت للجزائر، كاين فوقها قلنا بصح ما جاوناش. دونك لو كان انا تعطيني نخير باغ اكزومبل بين لا توت اوبسيون تاع لا بيكانتو دونك نقولوا لا جي تي لاين ولا باز تاع لا ريو، يجيني صعيب بزاف الاختيار. اسكو تدي لا باز تاع اون غام عاليه شويه، دونك سي با لا ميم كاتيجوري. ريو والبيكانتو ما راناش كيف كيف. كي تهضر لي بولو والغولف ما راكش كيف كيف. كي تهضر لي سي 3 والسي 4 ما راكش كيف كيف. ايبيزا وليون ما راكش كيف كيف. بيان كو هنا لا ريو ما راهيش مع لا غولف، اللي تكون مع لا غولف ومع لا 308 مع لا ليون سي لا سيد، ما عندناش في الجزائر سي او او دي. دونك هادي راهي بيناتهم داكوغ. هادي سي لا غام ا بوبري تاع لا بولو. دونك تحت لا بولو كاين لا اوب اللي هي كيما لا بيكانتو باش ما تلفناش برك. المهم سي اون اوتر غام. دونك لو كان تقول لي خير بين البيكانتو دونك الصغيره و توت اوبسيون ولا اللي كبيره شويه اللي هي الريو ولا باز، يجيني صعيب بزاف الاختيار. وجاب لي ربي نروح فير لا توت اوبسيون في الصغيره. دونك سي لا ميم شوز. كان تعطيني نخير بين لا توت اوبسيون تاع ريو ولا باز تاع سيت اللي هي شويه فوقها، جاب لي ربي نخير لا توت اوبسيون تاع الريو. وانتوما مانيش عارف، خلوا لي رايكم، بالك نتوما تختلفوا معايا في الراي وجوستيفيي وعلاش. دونك انا باسكو شابه بزاف وفيها دي زوبسيون شيك بزاف اللي يعاونوك ويعجبوك، باسكو فوالا عندك حاجه زياده في الطوموبيل تاعك. المهم الوغ واش نقدروا نشوفوا؟ الحاجه الاولى كي نشوفوها من لافون دونك عندنا لي زونتي برويار اللي كانوا عندنا من قبل، مي عندنا لي لاد اون فورم دو او. هادو لي لاد ما كانوش عندنا من قبل، كان عندنا دي فو الوجين دونك ني لي لاد ني لا بول لداخل لي لاد. عندنا لي غابيل دو كلينيوتون دونك في لي روتروفيزور كي تشوفها من الجنب تشوف لي جونت اللي عندها ساشون بلي سي دي جونت اون 17 بوس. اللي كانت من قبل سيتي 15 بوس. سي فري لي دو سي دي جونت بصح هادو يزيدوا فيها النص. كي تزيد تشوف تتمعن في الجنب واش تشوف بلي عندها ان طوا اوفرون اللي ما كانش عندك من قبل. عندها دونك لومبرانت دونك تقدر تفتحها اونفان تغلقها بالمفتاح كي يكون في جيبك. دونك سي با لا بان بالمفتاح تفتحها، دونك غير يكون قريب عليها نص متر ولا تقدر تغلق الطوموبيل تاعك دو كوتي كوندكتور ولا باساجي كيما حبيت. وكاين دي فواتور بيان سور في الاودي باغ اكزومبل تلقى لي 4 بورت يتغلقوا بلومبرانت. عندك هاد لا باغ كرومي، يقولوا لك كي تروح لا ميزون يقولوا لك باك كرومي، عندها ان باك كرومي. لو كان تعاود تولي لي فيرسيون اللي من قبل تلقاها كامل هذاك لو جوان نوار، ما تلقاش هاد لا باغ كرومي. هادي زعما باش تعرف باللي سي لا توت اوبسيون تاعك. كي تزيد تتمعن اللور تشوف باللي لي فون تاعك سي دي لاد. تتفكر هذوك اللي وريتهم لك مشعولين مقبله الوجين دو نورمال تاع لا باز تاع لا كونفور اليكس.
هادوما نو، هادو شوف شحال شابين. بون كي تفريني سي هما اللي راح يتحمقوا مالوريزمون، جوري من نشعلوا حاجه واحده اخرى، بصح هادو هما اللي يتحمقوا دون لو كا وين تفريني زياده على التروازيام فو اللي راهو الفوقا. واش ترو ماركي تاني من اللور من غير لو فو، ترو ماركي بلي فيها لي ديتيكتور دوبستاكل وفيها لا كاميرا دو ريكول. دونك لا كاميرا تقول لي كانت كاينه من قبل، لي ديتيكتور زدناهم دركا. الوغ قبل ما ندوزو للانتيريور حبيت نعطيكم اون بتيت اكسبليكاسيون. دونك برك باش تعرف، عندك ما هضرناش كامل على لا موتوريزاسيون. دونك لا موتوريزاسيون تاعنا سي 1.4 de 100 chevaux، داكور، فيها 100 chevaux و 1.4. بصح في لا توت اوبسيون، دونك في لا او اكس باردون، عندك اون فيرسيون 1.6 123 chevaux. واش الفرق بين هادي وهادي؟ الفرق في الموتور، وما على باليش علاش في الشاشه. دونك في اللي فيها 1.4 داروا لنا ليكرون اللي كان عندنا في لا ال اكس كونفور اللي هو تاع 7 بوس. في لا توت اوبسيون افيك لو موتور 1.6 123 شوفو داروا لنا ليكرون كيف لازم يكون، باسكو علاش كاين كاميرا وين راح توري لنا ليماج. دونك يفو كي يكون ان ايكرون بصح ماشي 7 بوس 5 بوس. علاش صغروه؟ اوكي. دونك عندنا ان ايكرون صغير شويه، سي دوماج. انا ماذا بيا كي نجيب موتور كبير. دونك في لا توت اوبسيون تخيلت لا ميور موتوريزاسيون، ماذا بيا يكون عندي لو بلوس دوبسيون بوسيبل. ما فهمتش علاش صغروه. المهم سي ان بتي كيما نقولوا ان بتي بوين ا ماركي نيجاتيف. ومن بعد شوفوا نتوما اسكو بالك ماذا بيكم كاين بالك اللي يحب ان ايكرون صغير. الوغ لانتيريور الحاجه الاولى اللي لازم نقولوها سي كو لي كلي ما نسحقوهمش، ما نسحقوهمش، ما ندخلوهمش في الكونتاكت باش نوضوا. دونك عندها لو ديماراج 100 كلي، وشفنا لومبرانت دليل على انه تقدر تغلقها 100 كلي ثاني. دونك هام لي كلي تاعها كيفاش دايرين. دونك فيهم اختلاف بارابور لي زوتر فينيسيون اللي شفناهم قبل. الانتيريور تاعها هاوليك. دونك هادي غير تشوف ليكرون تاعها هكذا تعرف باللي سي اون 1.4. علاش ليكرون 7 بوس. دونك نشوفوا باللي عندنا زياده الكوير في الفولون، نشوفوا باللي عندنا لو كوير في البومو دو فيتاس، عندها لا دو ديماراج اون كوت، وكامل هذوك لي زوبسيون اللي هضرنا عليهم من قبل، لو بلوتوث، لا بي اس، لي زيرباغ، لو ليميتاتور، لو ريغولاتور دو فيتاس، سياج ريغلابل ايفيدامون اون اوتور، لو دونك طوا اوفرون اكسيتيرا. دونك نقدروا نزيدو نشوفوا اون اوتر ايماج. بون هذه سي لا بواط اوتوماتيك. ركز برك ادروات على الفولون كاين ان بتي بوطون مدور. دونك هذاك هو لو بوطون اللي ديماري به ولا تطفي به الطوموبيل بلا ما تستعمل المفتاح. تقدر المفتاح تخليه في جيبك. فوالا. واش ترو ماركي ثاني باللي لا كونسول اللي تجي فيها لا كليماتيزاسيون مصباح وانا نوريها لكم في لي فيرسيون اللي من قبل. هنا اني با مانيوال كيما في لا بيكانتو. كي تلحق لا جي تي لاين تولي ماشي مانيوال، تولي اون كليماتيزاسيون اوتوماتيك. داكور. دونك تقدر تريغلي بلي دوغري، ماشي 1 2 3 4 لا فونتيلاسيون تاعك، مي تولي بلي دوغري شحال من دوغري سلسيوس راك حاب تحط لا كليماتيزاسيون تاعك. فوالا. ماتنون انا شفنا كامل لي فينيسيون تاعنا لي موتوريزاسيون ديسپونيبل. ركز برك مع ليكرون تاعها، شوف صغير. علاش؟ دونك هذه تقدر تعرف بلي سي ان موتور 1.6 على بها ليكرون تاعو صغير. سي دوماج. اون اوري مي كو ليكرون تاعو يكون كيما نتاع 1.4 لا توت اوبسيون 1.4. فوالا سي تو. دونك سي تو سكيل يا ماركي. بالا كاين دي زوبسيون سيتهم مي سا سرا دي زوبسيون زياده، يعني كيما لي فيتري الكتريك سي كلير باللي فيها مادام لا بازو فيها. فوالا. ماتنا حبيت نوري لكم برك دو بتيت زيماج على لا جي تي لاين اللي مالوريزمون ما دخلتش لبلادنا، دونك ما نهضروش عليها باش ما نوجعوش قلبنا. دونك هاي ليك شابه بزاف، سورتو هاد لا كولور دونك بلاك اند يلو دونك جون اي نوار. دونك هاي ليك من لافون. نتفكروا لي غوتر لي زونتي برويار اللي كاين دوكا في لا سبورتيج باغ اكزومبل، دونك نلقاوهم هكذا في لاسيد كاين بزاف. دونك كامل لا غام تولي هكذا. وهاي ليك من اللور دونك تري جولي. عندها لي دو سورتي ديشابمون كيما تاع لا بيكانتو جي تي لاين اكسيتيرا. دونك شابه بزاف. ميم لو موتور تاعها ما كانش راح يكون اكسترافاغون، يعني ان موتور الترا بويسون تاع 300 شوفو. موتوريزاسيون معتبره تاع اسمها ان فييكول نورمال، وشابه بزاف فيها بوكو دو شوز اللي زادوهم بارابور لا او اكس. فوالا سور سو. دونك شفنا كامل لي فينيسيون ديسپونيبل في لا ريو. Si vous avez des questions ou des voitures à suggérer, n'hésitez pas. Donc, soit les commentaires, soit sur Instagram. On reste toujours disponible. Avec un grand plaisir, je vous répondrai. C'était tout pour moi. C'était Lotfi et Da Sedami.